السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أهلا بيكم في قناتي، قناة هبة الخضري. لو أول مرة تشوفي قناتي، ياريت تحطي لي لايك وشير وكومنت حلو، عشان أعرف إن شاء الله الفيديو عجبك. بصوا كده بقى، النهاردة هنعمل السجق الكداب. السجق الكداب ده من دون هانك او اي حاجه. شوفوا جماله، شوفوا طعمته، بص في السرفيس، يعني تحفه تحفه تحفه. تعالوا بقى اقول لكم عملته ازاي بدون هانك خالص وبدون دهون وبدون اي حاجه. ممكن ناكله كده مع مكرونه، ممكن ناكله مع فينو كده، ومخلل جنب منه مع شيبسي، او ممكن ناكله بعيش بلدي عادي خالص. بصوا بقى، تعالوا ونشوف ونسمي الله ونشوف الطريقه ايه. اول حاجه هنجيب 3 فلفلات. هنجيب فلفلايه مثلا حمرا صفرا وخضرا، لو عندك اخضر ماشي برضو، بس الاحمر والاصفر والاخضر انتوا عارفين يعني ايه، بيدي منظر كده حلو وطعمه الصراحه حلو كمان. اللي هو الفلفل الالوان طعمه جميل. فهقطع كده شرايح او جوانح، والفلفلايه الصفراء والفلفلايه الحمراء والفلفلايه الخضراء، وهجيب معاهم برضو طماطم، 3 طماطميات كده يا حبايب قلبي. وابتدي برضو ان انا اقطعهم برضو جوانح كده او شرايح رفيعه. وتعالوا بقى نشوف ايه هو بقى السجق الكداب. استبدلنا السجق الحقيقي بايه؟ حاجه هتبهركم بجد، والله والله. تابعوا بس الفيديو كده وهتعجبكم باذن الله. هخلص بس كل الحاجات دي. الوصفه دي مش عايزه بصل خالص، هي بس الفلفل والطماطم. كده جيت على الصينيه اللي هعمل فيها بقى كل حاجه، مكونات حطيت حبه زيت كده حلوين. وهنا استبدلت السجق بالكفته الجملي او كفته الرز. زي ما انتوا شايفين كده بقطعها رفيع يعني بصبعها رفيع خالص زي ما انتوا شايفينها كده، بحيث ان هي تديني شكل السجقية، فاهمني؟ نخرج بقى من اطار بقى ان ايه الكفتة برز بتنفعش الا في حاجتين، اللي هي الكفتة بصلصة، او نحط لها بطاطس، يبقى كفتة بصلصة ببطاطس او محمرة. واولادنا معظمهم بيحبوها محمرة. قبل ما نخلص يعني قلي الكفتة ديت بيكون مخلصين نصها، بسم الله ما شاء الله، الاولاد بتروح وبتيجي عليها. فاحنا هندخلها لهم بقى في طريقة تانية هتعجبهم جدا جدا جدا، وان شاء الله لما تجربيها هتعجبك بإذن الله وهتعجب أولادك. وهنعملها بطريقة السجق. انا هنا كنت مصبعة كفتة الرز رفيع زي ما انتوا شايفينها كده، وحطيتهم في الزيت، وابتدي ان انا اشوحهم واديهم التحميرة العادية. طيب هتقولي انا مثلا عندي مثلا كفتة رز متحمرة وشايلاها متحمرة في الفريزر عادي خالص، هتطلعيها بمعلقتين زيت او معلقتين سمنة وتبتدي تشوحيهم فيهم. وتعالي نكمل الطريقة بتاعتنا، هنكملها ازاي. هنتعامل معاها كأنها سجق بالظبط او ما تتحمر. هنمشي بقى بعد التحمير الكفته دي، هنمشي كانها زي السجق بالظبط، بس فيها تكات كده صغيره. خليكي معايا عشان تطلع معاكي ان شاء الله مظبوطه، ما تطلعش ناشفه معاكي، ما تطلعش مثلا مهريه معاكي، وتبقى متشربه من كل حاجه. طبعا احنا عارفين الكفته بتاعتنا بيبقى فيها توم وفيها بصل وبنحط لها خضره وبنحط لها كل حاجه. كفته الرز بنحط فيها خضرة وثوم وبصل والبهارات كلها، لانها بتبقى مالحة. تحطي فيها مثلا قرن فلفل حامي، بتبقى حلوة قوي قوي قوي. هبتدي بقى ان انا اجيب كده من فوق لتحت، وما خليش واحدة فيهم مش متحمرة، لا اديها التحميرة الصح، كأني بحمرها كويس قوي، كأني هسقطها في الصلصة بتاعت الكفتة. تمام. الطريقة دي ان شاء الله ان شاء الله لما هتعمليها يعني مش هتستغني عنها تاني. عن تجربة انا بعملها من سنين السنين، يعني ماما كانت بتعملها لنا، و يعني من سنين، مش بعملها مثلا ان احنا عاملينها دلوقتي او لسه عارفينها دلوقتي، لا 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 لا. ماما ربنا يديها الصحة والعافية كانت بتعملها لنا كده كده، احمرت وخدت اللون الاحمر الجميل واتحمرت كويس. انزل عليها زي كده ايه نص كوباية مية مغلية، ويشترط ان يكون المية مغلية مش مية ساقعة يا حبايب قلبي. ليه؟ عشان هي الكفتة سخنة قوي، فلما تديها مية باردة زي هتكون ايه هتجلد معاكي. لا اديها مية سخنة فهتفور معاكي زي ما انت شفتي كده بسرعة،
وهتغلي معاها بسرعه وتشرب. طب هتشرب ميتها، بس مش هتشرب ميتها خالص، يعني زي ما انتم شايفين كده سايبه فيها زي 3 معالق ميه كده، علشان هنزل عليه زي ما انتم شفتوا الطماطم الشرايح والفلفل الالوان الشرايح، واديها تقليبتين. وانا بديها التقليبتين دول انا عايزه الفلفل اللي انا حطيته ما يبقاش ولا ان هو يبقى مهري خالص او طري خالص، فاهمني؟ انا عايزاه بس يشرب البقين الميه دي مع الفلفل، والكفته تشرب بطعم الفلفل، ويبقى مقرمش. يعني انا وانا اكله احس بقرمشه الفلفلايه معايا. طبعا هحط لها حبه طبعا ملح بسيطه، وهحط لها حبه فلفل بسيطه، ولو عندك بهارات اللحمه حط لها، او بهارات كفته حطي، بس كل حاجه يعني مثلا ايه زي وملح طبعا، يعني كل حاجه زي نص معلقه صغيره. ليه؟ لان الكفته عندي متبهره ومتملحه. بس انا كده اهو زي ما انتوا شفتوا شربت ال3 معالق ميه بالحاجات دي كلها، وابتديت ان انا اغرفها. طعمها يا حبايب قلبي يعني والله العظيم، يعني كانك بتاكلي كفته بقى، يعني كانك بتاكلي اللهم صل على النبي سجق. بصوا اوريكم الصباع متماسك ازاي وحلو بيقطم، وشكله من جوه عامل ازاي. احنا طبعا كل مره ساعات بنجيب مكرونه يعني بنحمرها، بنحمر مكرونه مثلا بالزبده وبالشوربه وبنعملها جنب منها، وساعات في عيش بلدي. النهارده لا قلنا بقى نجدد كده شويه وجبناها في فينو، والاولاد كانوا حابين ان هي ياكلوها في فينو. انتوا عارفين الحر وكده، ما مش عايز ايه مكرونات والحاجات دي، زي سندوتشات سجق كده. فعملناها وجنب منها جبنا كيس شيبسي واكلناها. لو عجبك الفيديو ما تنسيش في اللايك وشير وكومنت حلو تشجيعا منك ليا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مع السلامة. ما تنسيش في اللايك.